بصوا احنا هنزوق الفانوس ده دلوقتي كده. الفانوس ده كان زي دوت كده، احنا شلنا منه القماش وهنعمله ايه، عملناه كده كسناب اللي هو المشمع دوت. احنا معانا كله اهي، هنعمل بالكله كده اهي بالقماش اهي، هنعمل بالكله كده كده، وهنعمله ايه فانوس كده. هنزوق ايه الفانوس، هنخلوه ايه بالكله، لان لو بالشمعة هيسيح المشمع اللي هو الغلاف دوت، بالكله كده مش هيسيح. هنعمله كده اهو، هنعمل دي كده الاول، هنعملها بالكله اهي. بصوا عملنا بالكله اهي كده، وهنعمل الجنب التاني كده برضو بالكله اهي. بصوا الكله هتبقى احسن من ايه، من الامير. الامير هيسيح المشمع، هنعمل كده الشمع السخن والشمع هيسخن برضو ايه المشمع. هنعمل كده الكل احسن بكتير اهي كده اهي. هو بقى بيشد مع ايه، مع ده كده. هنقص الحته الزياده دي، عندنا اخر واحده هنحطها كده، نعملوها هيك ديت كده. بصوا يعني احنا بنعمل فانوس، بدل ما نروح نشتري مثلا فانوس يا بنات مثلا بشوفوا مثلا سعره كام نزل السنه دي، انا ما شفتش اسعار الفوانيس. احنا ممكن نعمل كل حاجه عندنا في البيت وهتبقى برضو كويسه، يعني اي حاجه هنعملوها هتدي منظر حلو وهتبقى كويسه وباقل التكاليف كده. بصوا بقى شكله حلو. ممكن برضو ايه هنعمله مثلا الحتت اللي هي اتفضلت دي هنعملوها كده كده بالكله كده، نبقى عاملينها ايه تدي منظر ايه كده. اي حاجه بتدي ايه للفانوس منظر كده كده. الكله بتشد وبتمسك احلى من الامير واحلى من المسدس الشمع كده. هنعمل الحته دي كده، انا عملته قبل الفيديو اهي كده. وشكله برضو في الاخر ايه بقى حلو. احنا ده يعني الفانوس ده كان متغلف اصلا زي دوت كده، بس احنا بقى شلنا القماش الخيامية فيه كان مقطوع، وعملنا فيه ايه اللي هو المشمع ده، غلفناه امبارح انا واخويا. قلت ايه اعمل فيه منظر ايه، منظر فيه كده ايه شكله حلو تمام. ممكن اعمل ايه، هيبقى تحت برضو كده، بس ايه مش عايزين ايه نكتره، هيبقى كده ايه احسن اهي. ممكن مثلا اعمل دي هتبقى كده، بس احنا ايه شايفين ان كده ايه كده احلى. ممكن برضو نلف عليه فرع نور، وممكن نعمل الايه الاباجوره هتبقى مثلا فيه احسن. بصوا بقى الاختراع دوت، الاباجوره ديت هنشيله منها الشابو بتاعها كده، هنشيله وهنركب فيه اللمبه ديت. يا رب بس تكون الصوره واضحه لكم كده، بدل ما نروح مثلا نجيب لمبه بدوي ونحطوها
لا احنا هنشيل الشابوه من هي الاباجوره، وهنعمل اللمبه كده، هنعمل اللمبه كده، وهنيجي نحطه مثلا الفانوس اهو اللي احنا عملناه، هنحطوه مثلا في الاباجوره كده. بصوا المنظر هيبقى في الاخر عامل ازاي. هنحطوها كده، هنحطوا الفيشه كده كده. بصوا دي كده اللمبه. هطفلكوا بقى النور عشان تشوفوا الجو عامل ازاي كده. دي هي اصلا اباجوره بالشابوه بتاعها. احنا بدل ما نجيب دويه ونحطوه في الفانوس، فاحنا عملنا اللمبه دي اللي هي بتغير الوان، بنعملوها كده بتدي كذا ايه لون اهي. ده هنحطوه كده على السفرة مثلا، وهنحطه ايه ده شكله ده شكله ايه النهائي. ده انا اللي عاملاه. يعني الفانوس اصلا ما كانش كده، الفانوس زي دوت اللي هو ايه بالخيامية، وهنقطع برضو ده وهوريهولكوا وانا بعمله زي دوت هيبقى كده. اي حاجة بقى تانية لو عملناها فيها هتبوغ شكل الفانوس. هو كده شكله حلو قوي، هيتحط على السفرة، وهو ده هيبقى ايه بقى ايه منظره في الاخر. يا ريت بقى ما تنسوناش في اللايك والشير والاشتراك في القناة عشان يوصل لكم اي جديد انا بعمله. انا دلوقتي عملت لكم الفانوس اهو، اخترعت لكم ان هي شكل الاباجوره اللي فيه من جوه. شلنا لما منها الشابوه بتاعها، بدل ما نعمله سلك وهيبان وكده كده هتبقى احسن. عايزين بقى تغيروا اللمض ديت، هتغيروا اللمض دي، وهتبدا في لمبه من تحت في الاباجوره ممكن نطفيها، وهنعمل اللي هي كده. هي بص انا مطفيه لكم بس النور عشان انتوا تشوفوا اهي. ممكن انا كمان اخليها ان هي تغير لوحدها اهي. هتحطوه بقى كده في السفره في النص كده اهي، هتحطوه في النص كده، وده شكله ايه النهائي. عاملين بقى كوبايه شاي واحنا ايه بنعمله الفانوس. وتعالوا بقى اوريكم الفانوس في الاخر وهو شكله محطوط على السفره عامل ازاي. يا رب يعجبكم، ولو عجبكم ما تنسوناش في اللايك والشير، وتكتبوا لنا تعليقاتكم اذا كان الفانوس حلو ولا لا. حاجه بسيطه بس يعني حاجه ايه نغيروا بيها منظر. لو عندكم مثلا فانوس من السنه اللي فاتت وهو متقطع، بدل ما ترموه تروحوا تجيبوا حاجه تانية، لا ممكن تجيبوا مثلا، انا ممكن كنت عملت فيه شغل اكتر من كده. كنت ممكن مثلا جبت اللي هو الشريط دوت وكنت مثلا لفيته عليه. لو هو الفانوس عايز يتعمل فيه حاجه تانية يا ريت تقولوا لي في التعليقات. لو في هو عايز يتعمل فيه اي شغل تاني هيبقى احلى. ما تنسوناش انك انتوا تقولوا رايكم وتقولوا لنا برضك نعمل فيه ايه. لو عايزين نثبت برضك النور هنثبت ايه النور على ايه اللمبه اللي احنا عايزينها اهي. اللمبه دي اللي بتطفي وتولع هتلاقوها ب25 جنيه هتجيبوها وهتحطوها كده. يبقى انتوا استفدتوا من الاباجوره عشان برضك المشمع ده ما يسيحش. لو انتوا ايه علقتوه هتحطوه على السفره وهو ده هيبقى منظر ايه الفانوس على السفرة على الترابيزة. كل سنه وانتم طيبين بقى. وتعالى اوريكم بقى انا عملت لماما كمان ايه برضك في السقف اهو. عملت لها ايه شغل رمضان اهو. بصوا الجمال، بصوا عملت لها كده الورق دوت وفرع النور اهو. بصوا عملت لها ايه كمان كده عند القرش اهو. بصوا لازم برضك تعملوا في شقتكم كل ايه كل حاجه اهي. بصوا عملت لها ايه ده كده فرع نور عملته، وده كده شكل الفانوس لما خلص في الاخر. ده شكل الفانوس لما خلص في الاخر اهو.
هنعمله بقى ده بالليل نفس دوت بالظبط، هنعمل ده نفس ده بالظبط، ولما اعمله هوريهولكوا برضك في الاخر. كل سنه وانتم طيبين ويعود عليكم الايام بخير، ويا ريت ما تنسوناش بقى في اللايك والشير وتعليقاتكم، وقولوا لنا ايه رايكم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.